السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في قناة موزي وموري كروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض الطاقية الجميلة دي. هنشتغلها بغرزة الباسكت. غرزة جميلة جدا وشيك جدا زي ما انتم شايفين، وطريقتها كمان سهلة جدا. إن شاء الله تنفذوها معايا بكل سهولة. المقاسات اللي أنا هشتغل عليها النهاردة هتلبس من سنة لثلاث سنين. طبعا انت تقدري تتحكمي في المقاسات حسب ما انت عايزة، تكبري أو تصغري حسب المقاسات اللي انت عايزاها، وتشتغلي بنفس الطريقة اللي هنشتغل بيها مع بعض. هسيب لكم كمان جدول المقاسات لكل الأعمار عشان لو حابين تكبروا المقاسات أو تصغروها. أتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهاردة يعجبكم وتستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير وقولوا لي رأيكم في التعليقات. ولو لسه أول مرة بتشوفوني وحابين تتابعوني يسعدني اشتراككم في القناة، فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم إشعار بأي فيديو جديد أنا بعمله. هسيبكم دلوقتي مع المقاسات والبيانات اللي احنا هنشتغل بيها الطاقية النهاردة، وبعد كده نروح على الشرح على طول. انا هشتغل بخيط صوف تركي اسمه ناكو فيزون. ده اسم الخيط وده شكل الشلة بتاعته. الشلة دي وزنها 100 جرام وفيها 195 متر. هو مقترح عليا في الورقة بتاعة الخيط مقاس إبرة كروشيه رقم 3 عشان أشتغله بيها. بصراحة أنا اشتغلت برقم 3، لقيت الشغل ناشف والغرزة ناشفة جدا، لأن الفتلة زي ما انتوا شايفين سميكة شوية إلى حد ما وناشفة. أنا بس هشتغل بيها عشان تبان معايا في التصوير كويس. وهشتغل الطاقية النهاردة بإبرتين. هشتغل البرواز بتاع الطاقية بإبرة رقم 4 مليمتر، وبعد كده هكمل شغل بإبرة رقم 5 عشان عايزة الشغل يبقى طري والغرزة تبقى مرتاحة. طبعا انت تقدري تشتغلي نفس الطاقية بأي نوع خيط يكون مناسب مع الإبرة المناسبة ليه، بس يفضل ان الخيط اللي انت هتشتغلي بيه يكون رفيع أو وسط، لأن غرزة الباسكت اللي احنا هنشتغل بيها الطاقية النهاردة بتدي سمك للشغل وبتخلي وزنه تقيل، لأن احنا بنشتغلها بغرزة البريد الأمامي والخلفي. فانت لو مش عايزة الشغل بتاعك يكون وزنه تقيل ويكون سميك أو تخين، تشتغلي الغرزة دي بخيط رفيع أو وسط. هنبدأ على طول بنسحب الخيط من قلب الشلة عشان سحب الخيط يبقى سهل وانا بشتغل. وهشتغل البرواز بتاع الطاقية بإبرة رقم 4. بسيب حوالي 10 سنتي في بداية الخيط وبعمل عقدة البداية بالطريقة دي كده. هنشتغل البرواز بالعرض، طبعا المقاسات حسب ما انت عايزة. انا هشتغل معاكم وهنشوف المقاسات مع بعض واحنا شغالين خطوة بخطوة. هبدأ كده بسم الله. هشتغل 9 سلاسل: 1 2 3 4 5 6 7 8 9. انا كده اشتغلت 9 سلاسل. بفوت اخر سلسلة اللي هي رقم 9 وبحسبها ارتفاع لغرز الحشو اللي انا هشتغلها، وبرجع على الثمان سلاسل اللي قبلها وبشتغل 8 غرز حشو. غرزة الحشو بشتغلها ازاي عشان الناس اللي مش عارفة؟ معايا لفة على الابرة، بفوت اخر سلسلة اللي هي الارتفاع وبرجع على اللي قبلها، بدخل في نص حرف الفي تحت اللفة الخلفية منها، وبسحب الخيط. بقى معايا لفتين على الابرة، بسحب وبطلع من اللفتين. دي غرزة الحشو. كده 2 3 4 5 6 7 8. انا كده اشتغلت اول سطر، اشتغلت 8 غرز حشو. برتفع سلسلة وهنبدأ نشتغل السطر التاني. كل السطور اللي هشتغلها بعد كده لحد ما اخلص البرواز بتاع الطاقية، بشتغل اول غرزة في السطر واخر غرزة في الغرزة كلها تحت حرف الفي، يعني تحت الحلقتين الامامية والخلفية. والست غرز اللي في النص بشتغلهم غرز حشو في الحلقة الخلفية. هنبدأ على طول مع بعض السطر التاني. بعد ما ارتفعت سلسلة بدخل تحت الارتفاع في الغرزة من ورا كده تحت حرف الفي، يعني تحت اللفتين الأمامية والخلفية، وبشتغل أول غرزة حشو. بعد كده بروح على الغرزة التانية وبشتغل في الحلقة الخلفية. بدخل في نص حرف الفي تحت اللفة الخلفية وبسحب الخيط وبشتغل تاني غرزة حشو. بكرر، بدخل في نص حرف الفي وبسحب الخيط وبشتغل الغرزة التالتة. كده 4 5 6 7
الغرزة الأخيرة رقم 8 بشتغلها في الغرزة كلها تحت حرف الفي. كده أنا اشتغلت السطر التاني. هشتغل معاكم كمان كام سطر كده عشان الشكل الغرزة يبان معايا أكتر. برتفع سلسلة وبلف الشغل وبشتغل أول غرزة تحت الارتفاع على طول في الغرزة كلها تحت حرف الفي. بعد كده الغرز اللي في النص بشتغلها في الحلقة الخلفية. انا كده اشتغلت 6 سطور من غرز الحشو بالطريقه اللي احنا شفناها مع بعض على ال8 سلاسل اللي انا بدأت بيهم. بقى الشكل كده، شكل الغرزه بدأ يبان معايا اكتر، شكلها جميل جدا. هستمر بنفس الطريقه لحد ما اوصل لمقاس دوران الراس اللي انا عايزاه اللي هو 44 سنتي. بس اهم حاجه عدد السطور اللي احنا هنشتغلها يكون مضاعفات رقم 8 عشان التقسيمه بتاعت غرزه الباسكت اللي احنا هنشتغل بيها الطاقيه بعد كده. هكمل وارجع لكم تاني. انا كده اشتغلت 72 سطر من غرز الحشو على ال8 سلاسل اللي انا بدأت بيهم لحد ما وصلت لمقاس دوران الراس اللي انا عايزاه اللي هو 44 سنتي. مقاس دوران الراس زي ما شفنا قبل الشرح على طول كان 48 سنتي، نقصت منه 4 سنتي عشان المطة بتاعة الغرزة، اتبقى معايا 44 سنتي وده المقاس اللي انا بشتغل عليه. هجيب المزورة ونشوف المقاسات مع بعض. المقاس 44 سنتي بالظبط، ومقاس العرض 5 سنتي بالظبط. هنبدأ نقفل البرواز ده، بضم الجنبين على بعض. انا هخلي الجنب ده كده وش الشغل بتاعي، يعني ده هيبقى وش الطاقية من بره اللي هو فيه السطور الزوجية. زي ما احنا شايفين كل سطر من دول عبارة عن سطرين، سطر رايح وسطر جاي، يعني انا بعد كده 2 4 6 وهكذا. الجنب التاني لو قلبت كده هلاقي سطور فردية. اول سطر اللي انا اشتغلته على سلسلة البداية اللي عند طرف الخيط بتاع البداية ده سطر فردي شكله كده. واخر سطر برضو انا اشتغلته اللي هو فيه الابرة برضو سطر فردي بيبقى شكله كده. فانا هخلي السطور الفردية ظهر الشغل من جوه والسطور الزوجية وش الشغل من بره. لما اجي اقفل بخلي الوش جوه بالشكل ده كده وظهر الشغل بره، وهبدأ اقفل الجنبين على بعض بغرزة منزلقة من غير ما ارتفع اي سلسلة. بدخل في الغرزة كلها تحت حرف الفي مع الغرزة المقابلة ليها في سلسلة البداية وبسحب الخيط وبعمل منزلقة وباخد سلسلة كده عشان اثبت الشغل. بعد ما عملت منزلقة بعد كده بشتغل في الحلقة الخلفية. بدخل في الحلقة الخلفية بتاعت اخر سطر مع طرف واحد بس من سلسلة البداية. الغرزة التانية بدخل في نص حرف الفي تحت اللفة الخلفية مع الغرزة التانية المقابلة ليها من سلسلة البداية تحت فتلة واحدة بس وبسحب وبعمل منزلقة. الغرزة التالتة بدخل في نص حرف الفي تحت اللفة الخلفية مع فتلة واحدة بس من سلسلة البداية في الغرزة المقابلة ليها وبسحب وبعمل منزلقة. بكرر على كل الغرز. وصلت كده اخر غرزة، بدخل تحت حرف الفي في الغرزة كلها مع الغرزة المقابلة ليها من سلسلة البداية وبسحب الخيط وبعمل منزلقة. بعدي الخيط ده كده وبعمل كمان سلسلة عشان اثبت الشغل بتاعي. زي ما انتوا شايفين كده القفلة بتاعت غرزة المنزلقة مش باينة معايا خالص، كأن مفيش قفلات. هقلب الشغل بتاعي كده، بجيب وش الشغل من قدام برضو السطور كلها زي بعضها مش باين عندي قفلات خالص. هنبدل الإبرة ونشتغل بإبرة رقم 5.
طبعا خيط البداية ده بنضفه بإبرة التنظيف تحت غرز الحشو في الجنب ده كده. بدخل كده في نفس المكان وبسحب وبعمل منزلقة وبرتفع 2 سلسلة. ال2 سلسلة الارتفاع دول بحسبهم أول عمود، وهشتغل سطر. أول سطر هشتغله أعمدة بلفة عادية خالص، بشتغل قصاد كل سطر عمود بلفة. بعد ما ارتفعت 2 سلسلة في السطر ده كده بلف الخيط على الإبرة وبدخل في السطر التاني، بسحب الخيط بقى معايا 3 لفات على الإبرة، بسحب من أول لفتين وبسحب من تاني لفتين. عايزة بس أقول لكم ليه أنا برتفع 2 سلسلة بس. المفروض إن ارتفاع العمود بلفة 3 سلاسل، فأنا برتفع 2 سلسلة عشان ما يبانش فرق في السطور بتاعتي في القفلات بتاعت الشغل. بكمل بقى بنفس الطريقة، كل قصاد سطر بشتغل غرزة عمود بلفة. بدخل هنا كده هكمل لحد ما اوصل لاخر السطر الاول، هيبقى معايا 72 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم تاني. انا كده وصلت اخر السطر الاول، اشتغلت 72 غرزة عمود بلفة. هقفل السطر بغرزة منزلقة، بدخل في الفراغ اللي بعد الارتفاع على طول، في الفراغ نفسه، الفراغ ده كده بعد الاتنين سلسلة ارتفاع، وبسحب الخيط وبعد كده بسحبه من اللفة اللي على الابرة. بقى الشكل كده. اول سطر اشتغلناه غرزة عمود بلفة عادي خالص. هنبدأ من السطر التاني نشكل غرزة الباسكت. الغرزة عبارة عن 4 سطور، هنفضل نكررهم كل دور عكس التاني لحد ما نوصل للمقاس اللي احنا عايزينه. اول دور اشتغلنا منه اول سطر، برتفع 2 سلسلة وهنبدأ السطر التاني. الاتنين سلسلة بحسبهم اول عمود وبحسبهم كمان عمود خلفي. هنبدأ نشكل الغرزة، بشتغل اول 4 أعمدة أمامية، واللي بعدهم بشتغل عليهم أعمدة خلفية. نخلي بالنا هنشتغل العمود الأمامي ازاي. معايا لفة على الإبرة، باخد خيط. طبعا هو نفس الطريقة اللي بنشتغل بيها العمود العادي، بس بيختلف في المكان اللي احنا بنشتغل فيه. لو انا هشتغل عمود عادي بدخل فوق كده في حرف الفي في راس العمود من فوق وبشتغل العمود العادي. انا هشتغل عمود امامي، بدخل فين؟ بدخل في الفراغ ده كده اللي بعد الارتفاع، بدخل من قدام برجع لورا بالإبرة وبطلع تاني لقدام من الفراغ اللي بعده، بخلي العمود قدام الإبرة بالشكل ده، عشان كده اسمه عمود أمامي. وبسحب الخيط، بقى معايا 3 لفات، بسحب من أول لفتين وبسحب من تاني لفتين. كده أنا اشتغلت أول عمود. العمود التاني بلف الخيط على الإبرة وبدخل من الفراغ اللي بعد العمود الأول، برجع لورا كده وبطلع تاني لقدام من الفراغ اللي بعده. العمود خليته قدام الإبرة، بسحب الخيط، بقى معايا 3 لفات، بسحب من أول لفتين وبسحب من تاني لفتين. العمود التالت بلف الخيط على الإبرة وبدخل من الفراغ اللي بعد العمود التاني، برجع لورا وبرجع أطلع قدام تاني من الفراغ اللي بعده وبخلي العمود قدام الإبرة وبسحب، بقى معايا 3 لفات، بسحب من أول لفتين وبسحب من تاني لفتين. العمود الرابع بنفس الطريقة، بدخل في الفراغ وبطلع من الفراغ اللي بعده، بخلي العمود قدام الإبرة والإبرة ورا وبسحب الخيط وبعمل عمود بلفة أمامي. كده أنا اشتغلت أول مربع 4 أعمدة أماميين. ال4 أعمدة اللي عليهم الدور هشتغل عليهم عمود خلفي. نخلي بالنا هنشتغل العمود الخلفي ازاي، عكس العمود الأمامي. بلف الخيط على الإبرة وبدخل من ورا لقدام من الفراغ برضو اللي عليه الدور، وبرجع ورا تاني من الفراغ اللي بعده وبسحب العمود ورا، بخلي الإبرة قدام العمود اهي والعمود ورا الإبرة، وبسحب وبشتغل عمود بلفة خلفي، عشان كده اسمه عمود خلفي. العمود التاني في المجموعة التانية بلف الخيط على الإبرة وبدخل من ورا لقدام، بدخل من ورا لقدام في الفراغ وبرجع من الفراغ اللي بعده، خليت الإبرة قدام العمود وبسحب العمود لورا، بسحب الخيط وبشتغل عمود خلفي. كده 2. التالت بنفس الطريقة، من ورا لقدام وبرجع تاني ورا من الفراغ اللي بعده وبسحب العمود لورا وبشتغل عمود خلفي. كده 3 4
برجع لورا من الفراغ اللي بعده وبسحب العمود لورا وبشتغل عمود خلفي. دي طريقة العمود الأمامي والخلفي. هكرر معاكم كمان مجموعتين، الأربعة اللي عليهم الدور هشتغل عليهم عمود أمامي. المجموعة الرابعة بشتغل عليها أعمدة خلفية. كده أنا اشتغلت 4 مجموعات، أول مجموعة أمامي، المجموعة التانية خلفي، التالتة أمامي، والرابعة خلفي. هكرر بنفس الطريقة، بشتغل 4 أمامي و4 خلفي لحد ما أوصل لآخر السطر التاني ونرجع نكمل مع بعض. أنا وصلت آخر السطر التاني، فاضل عندي آخر 3 أعمدة هشتغل عليهم أعمدة خلفية عشان أكمل على الارتفاع اللي أنا بدأت بيه وحسبته عمود خلفي عشان أكون آخر مربع في السطر. بدخل على أول عمود من ال3 وبشتغل عمود خلفي، التاني، التالت. كده أنا اشتغلت 3 أعمدة خلفيين زائد الارتفاع اللي أنا بدأت بيه وحسبته عمود خلفي، يبقى أنا كده كونت آخر مربع في السطر. بقفل بمنزلقة بنفس الطريقة، بدخل في الفراغ نفسه اللي بعد الارتفاع وبسحب الخيط وبعمل منزلقة. كده أنا خلصت السطر التاني من الدور بتاع الغرزة الأول، الدور الأول. برتفع 2 سلسلة وهشتغل كمان سطرين، التالت والرابع هشتغلهم بنفس الطريقة. بشتغل على كل عمود عمود، على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي. أول مربع عندي أمامي 4 أعمدة، 1 2 3 4. المربع التاني خلفي بشتغل عليه خلفي 4 أعمدة خلفيين، 1 2 3 4. هكرر بنفس الطريقة، الأعمدة الأمامية بشتغل عليهم أعمدة أمامية والخلفية بشتغل عليهم خلفية بنفس الطريقة لحد ما أوصل لآخر السطر التالت. بقفل بمنزلقة في الفراغ اللي بعد الارتفاع على طول وبرتفع 2 سلسلة وبشتغل السطر الرابع. هخلص السطر الرابع وارجع لكم تاني. وصلت آخر السطر الرابع، هقفل بمنزلقة في الفراغ اللي بعد الارتفاع على طول، بدخل وبسحب الخيط وبعمل منزلقة. كده أنا اشتغلت أول دور من الغرزة، اشتغلت 4 سطور. أول سطر اشتغلناه مع بعض كان غرز عمود بلفة عادية خالص، وبعد كده من السطر التاني شكلنا الغرزة بتاعة الباسكت. بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده. ال 72 سطر اللي أنا اشتغلتهم في البرواز اشتغلت عليهم 18 مربع أمامي وخلفي. لو عديت المربعات كده الأمامي والخلفي هلاقيهم 18 مربع. هنبدأ نشتغل الدور التاني من الغرزة، السطر الخامس، بس هنعكس المربعات، يعني هشتغل على المربع الأمامي مربع خلفي وعلى المربع الخلفي مربع أمامي بنفس الطريقة برضو اللي اشتغلنا بيها قبل كده. برتفع 2 سلسلة وبحسبهم عمود أمامي عشان هرجع أكمل عليهم في آخر السطر الأعمدة الأمامية. آخر عمود، آخر مربع عندي في السطر الخلفي هشتغل عليه أمامي، فأنا بحسب الارتفاع من ضمن آخر مربع. أول مربع عندي أمامي 4 أعمدة أماميين هشتغل عليهم مربع خلفي. بلف الخيط على الإبرة وبدخل من ورا لقدام، بخلي الإبرة قدام العمود وبرجع تاني لورا من الفراغ اللي بعده وبسحب وبشتغل عمود خلفي. العمود التاني بدخل من ورا لقدام، بخلي الإبرة قدام العمود وبسحب العمود لورا وبطلع من الفراغ اللي بعده وبشتغل عمود خلفي. بدخل من ورا لقدام، بخلي الإبرة قدام العمود وبرجع تاني لورا من الفراغ اللي بعده، بسحب العمود لورا وبشتغل عمود خلفي. آخر عمود رقم 4. كده أنا اشتغلت أول مربع في الدور التاني خلفي على المربع الأمامي. المربع التاني خلفي هشتغل عليه أمامي. بلف الخيط على الإبرة وبشتغل بقى، بدخل من قدام لورا
وبطلع من الفراغ اللي بعده، بخلي العمود قدام الإبرة وبشتغل أول عمود أمامي. 1 2 3 4. هكرر معاكم كمان مربعين. المربع رقم 3 أمامي هشتغل عليه خلفي، بدخل من ورا لقدام وبسحب العمود لورا وبشتغل عمود خلفي. المربع رقم 4 كان خلفي في الدور الأول، هشتغل عليه الدور التاني مربع أمامي. يبقى أنا كده بدأت السطر الخامس، أول سطر في الدور التاني من الغرزة. خلفت المربعات، اشتغلت على المربع الأمامي خلفي وعلى الخلفي أمامي، واشتغلت معاكم 4 مربعات. هكمل بنفس الطريقة لحد ما أوصل لآخر السطر الخامس ونرجع نكمل مع بعض. أنا كده وصلت آخر السطر الخامس. هقفل بمنزلقة في الفراغ اللي بعد الارتفاع على طول، برتفع 2 سلسلة، 1 2، وبشتغل كمان 3 سطور بنفس الطريقة عشان أكمل الدور التاني من الغرزة. بشتغل على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها السطر الخامس بالظبط. هعمل معاكم كمان مربعين. المربع الأول خلفي بشتغل عليه خلفي 4 أعمدة خلفيين، 1 2 3 4. المربع التاني أمامي بشتغل عليه مربع أمامي 4 أعمدة أماميين، 1 2 3 4. هستمر بنفس الطريقة. الأمامي بشتغل عليه أمامي والخلفي بشتغل عليه خلفي لحد ما أوصل لآخر السطر السادس. بقفل بمنزلقة في الفراغ اللي بعد الارتفاع وبرتفع 2 سلسلة وببدأ السطر السابع بنفس الطريقة. بخلص السطر السابع بقفل بمنزلقة بنفس الطريقة برضو في الفراغ اللي بعد الارتفاع وبرتفع 2 سلسلة وبشتغل السطر الثامن. هخلص لحد ما أوصل لآخر السطر الثامن وارجع لكم تاني. وصلت آخر السطر الثامن. هقفل بمنزلقة في الفراغ اللي بعد الارتفاع، بدخل كده وبسحب الخيط وبعمل منزلقة. كده أنا اشتغلت دورين من الغرزة والشكل بدأ يبان معايا، شكلها جميل جدا زي ما انتوا شايفين. هكرر بنفس الطريقة لحد ما اوصل للمقاس اللي أنا عايزاه. هبدأ أشتغل الدور الثالث، هيبقى تكرار للدور الأول وهنعكس المربعات. كان عندي في الدور الثاني أول مربع خلفي هشتغل عليه أمامي، والمربع الثاني أمامي هشتغل عليه خلفي، والدور الرابع هيبقى تكرار للدور التاني، وهكذا كل دور هيبقى عكس اللي قبله. فأنا هشتغل كمان دورين لحد ما أوصل للمقاس اللي أنا عايزاه. هشتغل الدور التالت والدور الرابع وبعدين نرجع نشوف المقاس كام سنتي ونشوف هنكمل مع بعض ازاي. أنا كده اشتغلت كمان دورين من الغرزة بعد أول دورين اللي احنا اشتغلناهم مع بعض، يعني كده اشتغلت 4 أدوار. اشتغلت الدور التالت والرابع، يعني اشتغلت 16 سطر لحد ما وصلت لمقاس 17 سنتي. الأربع أدوار 1 2 3 4، أو بعد كده 1 2 3 4. هنشوف المقاسات مع بعض. الجزء اللي أنا اشتغلته ده مقاسه 17 سنتي بالظبط. هنبدأ نشتغل السطر رقم 17 وهنعمل فيه تناقص عشان نقفل الفتحة بتاعة الطاقية من فوق. أنا هشتغل التناقص على نفس الشكل بتاع آخر دور اللي هو الدور الرابع، يعني هشتغل تناقص على الخلفي خلفي وعلى الأمامي أمامي، مش هخلف المربعات. برتفع 2 سلسلة. نخلي بالنا هنعمل التناقص ازاي. أنا عندي أول مربع خلفي، عندي 4 أعمدة خلفيين، بضم كل عمودين مع بعض وبشتغل عليهم عمود خلفي. بلف الخيط على الإبرة وبدخل من ورا قدام العمود وبسحب العمود لورا وبسحب الخيط. بقى معايا 3 لفات على الإبرة، بسحب من أول لفتين بس، بقى كده معايا لفتين. باخد خيط على الإبرة وبدخل على العمود التاني، بدخل بالإبرة قدام العمود وبسحب العمود لورا وبسحب الخيط. بقى معايا 4 لفات، بسحب من أول لفتين، باقي معايا 3 لفات، بسحب من ال3 لفات مرة واحدة. كده أنا ضميت العمودين مع بعض واشتغلتهم عمود واحد.
بروح على العمودين التانيين بنفس الطريقة، باخد خيط على الإبرة وبدخل بالإبرة قدام العمود وبسحبه لورا وبسحب الخيط، بقى معايا 3 لفات، بسحب من أول لفتين باقي معايا لفتين، بلف الخيط على الإبرة وبدخل قدام العمود الرابع وبسحبه لورا، بسحب الخيط بقى معايا 4 لفات، بسحب من أول لفتين باقي معايا 3 لفات، بسحب من ال3 لفات مرة واحدة. بروح على المربع التاني أمامي، بشتغل برضو عليه تناقص أمامي، بلف الخيط على الإبرة وبروح على أول عمود، بدخل بالإبرة ورا العمود كده وبسحب الخيط، بقى معايا 3 لفات، بسحب من أول لفتين باقي معايا لفتين، بلف الخيط على الإبرة وبدخل ورا العمود التاني، بسحب الخيط بقى معايا 4 لفات، بسحب من أول لفتين باقي معايا 3 لفات، بسحب من ال3 لفات مرة واحدة. كده عملت تناقص في أول عمودين وعملتهم عمود واحد. بروح على تاني عمودين بنفس الطريقة، هستمر بنفس الطريقة. كل مربع بعمل فيه تناقص مرتين، يعني بيبقى عندي بدل ال4 أعمدة عمودين، على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي، لحد ما أوصل لآخر السطر رقم 17 ونرجع نكمل مع بعض. وصلت آخر السطر رقم 17، هشتغل معاكم آخر تناقص. عندي آخر مربع اللي كان في الدور الرابع أمامي، هشتغل عليه تناقص أمامي. بلف الخيط على الإبرة وبدخل في أول عمود، بدخل ورا العمود كده وبسحب الخيط وبسحب من أول لفتين، بلف الخيط على الإبرة وبروح على العمود التاني، بسحب الخيط بقى معايا 4 لفات، بسحب من أول لفتين باقي معايا 3، بسحب من ال3 مرة واحدة. فاضل عندي آخر عمود بضمه مع الارتفاع اللي أنا بحسبه من ضمن آخر مربع، بلف الخيط على الإبرة وبدخل ورا العمود كده وبسحب الخيط وبسحب من أول لفتين باقي معايا لفتين، بدخل في الفراغ اللي بعد الارتفاع اللي أنا بقفل فيه بمنزلقة وبسحب الخيط وبسحب من اللفتين مع بعض وبعمل منزلقة. كده أنا خلصت السطر رقم 17. برتفع 2 سلسلة وهبدأ السطر رقم 18، مش هعمل فيه تناقص، بشتغل على كل عمود عمود، على الأمامي أمامي وعلى الخلفي خلفي. عندي أول مربع خلفي كنت عاملة فيه تناقص خلفي، عندي أول عمودين ضمتهم مع بعض، بلف الخيط وبشتغل عليهم عمود خلفي. تاني عمودين ضمتهم مع بعض في السطر اللي قبل ده، بلف الخيط وبشتغل عليهم عمود خلفي. بروح على المربع التاني كنت اشتغلت فيه تناقص أمامي، ضميت عمودين مع بعض وعمودين مع بعض، كل عمودين بشتغل عليهم عمود واحد أمامي. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لآخر السطر رقم 18. وصلت آخر السطر رقم 18، هشتغل معاكم آخر تناقص. عندي عمودين ضمتهم مع بعض بشتغل عليهم عمود واحد بس أمامي، وآخر عمود اللي هو لوحده برضو بدخل كده وبشتغل عمود أمامي بس، بسحب من أول لفتين بس وبدخل في الفراغ اللي بعد الارتفاع وبقفل بمنزلقة من اللفتين اللي على الإبرة. كده خلصت السطر رقم 18. هنبدأ السطر رقم 19. برتفع 2 سلسلة وهعمل فيه تناقص، بضم بقى كل عمودين مع بعض، يعني هيبقى المربع عندي عمود واحد بس. بلف الخيط وبدخل ورا العمودين الخلفيين دول، بدخل ورا أول عمود وبسحب الخيط بقى معايا 3 لفات، بسحب من أول لفتين بس، بلف الخيط وبدخل ورا العمود التاني وبسحب الخيط بقى معايا 4 لفات، بسحب من أول لفتين بقى معايا 3، بسحب من ال3 مرة واحدة، نفس الطريقة اللي عملنا بيها تناقص قبل كده. بروح على المربع التاني، عندي عمودين أمامي هشتغل عليهم تناقص، بعملهم عمود واحد، بلف الخيط على الإبرة وبدخل ورا العمود وبسحب الخيط بقى معايا 3 لفات، بسحب من أول لفتين بس، بلف الخيط وبروح على العمود التاني، بسحب الخيط بقى معايا 4 لفات، بسحب من أول لفتين باقي معايا 3، بسحب من ال3 مرة واحدة. هستمر برضو بنفس الطريقة لحد ما اوصل لآخر السطر رقم 19. وصلت آخر السطر رقم 19، هشتغل آخر تناقص. بلف الخيط على الإبرة وبدخل ورا أول عمود وبسحب الخيط وبطلع من أول لفتين،
باقي معايا لفتين، بلف الخيط وبروح على اخر عمود اللي هو بيبقى فرداني لوحده، وبسحب الخيط. بقى معايا 4 لفات، بسحب من اول لفتين بس، وبسحب من الثلاث لفات مرة واحدة. بعد كده بقفل السطر بمنزلقة عادي خالص. كده خلصنا السطر رقم 19. برتفع 2 سلسلة، وبشتغل السطر رقم 20 على كل عمود عمود واحد بس، على الخلفي خلفي وعلى الامامي امامي، من غير تناقص. كل عمودين انا ضمتهم مع بعض بشتغل عليهم عمود واحد. هكمل لحد ما اوصل لاخر السطر رقم 20. انا كده وصلت اخر السطر رقم 20. هقفل بمنزلقة في الفراغ اللي بعد الارتفاع، وبرتفع سلسلة واحدة بس، وهشتغل سطر من غرز الحشو وهعمل فيه تناقص برضو. بضم كل غرزتين مع بعض وبعمل غرزة حشو. اول غرزة بسحب الخيط، بقى معايا لفتين، بدخل في الغرزة التانية فوق العمود بالظبط، وبسحب الخيط، بقى معايا 3 لفات، بعمل تناقص، بطلع من ال3 لفات مرة واحدة. بكرر على كل الغرز، كل غرزتين مع بعض بس بغرزة حشو. كده انا وصلت اخر السطر. بقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو انا اشتغلتها، وباخد كمان سلسلة وبسحب الخيط. الفتحة بتاعت الطاقية اتقفلت معايا، فاضل الجزء ده كده هقفله بإبرة التنظيف. بعمل حساب ان انا هقفل بالخيط مجوز عشان ما يتقطعش مني. هنشوف المقاسات بتاعتنا. مقاس ارتفاع الطاقية 20 سنتي بالظبط، وده المقاس اللي انا عايزاه. يبقى انا كده مقاساتي مظبوطة. عايزة بس اوريكم القفلات بتاعت الشغل مش باينة خالص. ده ظهر الشغل، والقفلات في الجنب ده كده او في الجزء ده مش باينة خالص. ليه؟ عشان كنا بنرتفع في بداية السطر 2 سلسلة بس بدل 3. هعمل ايه بعد كده؟ هركب الكورة. انا عملت الكورة دي كده من نفس الخيط اللي انا اشتغلت بيه. طريقتها سهلة جدا، هسيب لكم الطريقة بتاعتها في صندوق الوصف تحت الفيديو ده. ولو بصيت قدامك على الشاشة من فوق دلوقتي هتلاقي مكتوب طريقة عمل الكرة بالخيط. هتضغطي عليه هدخلك على طول على الفيديو بتاع طريقة عمل كرة البومبوم بخيط الصوف. طبعا لو مش حابة تعمليها بنفس الخيط تقدري تستخدمي كرة فرو جاهزة. هنركبها في الطاقية. بدخل بإبرة الكروشيه، بدخل من أي جنب وبسحب
طرف من الخيط وبدخل من الجنب التاني من فوق كده وبسحب الطرف التاني وبعمل عقدتين كده عشان اثبتها كويس. وهنضف الخيط الزيادة ده بإبرة التنظيف في الأعمدة الخلفية من جوه زي ما عملت مع الخيط اللي قبل كده بالظبط. بكده نكون خلصنا الطاقية بتاعتنا وخلصنا حلقة النهاردة. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم تكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير وقولوا لي رأيكم في التعليقات. وما تنسوش كمان تشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار بأي فيديو جديد انا بعمله. وان شاء الله نتقابل في الفيديو اللي جاي، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.